بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الله الملك الحق المبين الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد القديم الحفيظ المتفضل الحي القيوم القائم بكل شيء العلي العظيم. فأسألك أن تهب لي هيبة من جلالك تعجب بها عني المطار وأكسب بها المسار في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا حي إني أسألك بحق اسمك العظيم الأعظم الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم أن تحييني حياة طيبة تبارك لي فيها ولا يصيبني فيها سوء ولا مكروه أبدا. اللهم يا قيوم يا من قامت العوالم كلها بقهرك ها أنا بين يدي قيوميتك على بساط الخوف مترديا بالحياء مقنعا بالرجاء ملقى على ظهري في حمل السيئات متوكلا على عشمي أنك قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم وإنك لا تخلف الميعاد وأنا لا أطلب غيرك ولا أرجو سواك موقنا أنه لا يخلصني مما أنا فيه من الحزن والضيق والهم والغم والكرب والبلاء إلا أنت يا حي يا قيوم وإني طالب الإجابة مستظهر بظاهر الإخلاص من قيوميتك. اللهم يا الله يا قاهر أسألك بدقائق اسمك القاهر أن تقهر من يريد قهري وظلمي والإساءة إلي من الجن والإنس والشياطين وقهر جميع أعدائي قهرا يمنعهم من التصرف في أنفسهم وفي فضلك علي وأرني فيهم عجائب قدرتك وانتقامك وارددهم عني خائبين حاسرين مدحورين يا قوي يا عزيز يا جبار واحفظني منهم بحفظك القوي المتين. اللهم يا حي يا قيوم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم أنت الحي القيوم ذو الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم العزيز الأعز الجليل الأجل الكبير الأكبر الكريم الأكرم المحزون المكنون الطاهر المطهر المقدس المبارك الحي القيوم ذي الجلال والإكرام الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب وملأت عظمته السماوات والأرض أن تسخر لي دقائق الأرواح وحقائق الأشباح وأن تفيض علي من بحار الإيمان وأنهار الإيقان وجداول العرفان ما ينشرح له صدري ويرتفع به قدري ويستنير به قضاء سري وينجح به في معارج أمري وينكشف به سداف همي وعسري وينحط به بسري الذي أنقض ظهري ويرتفع به في عوالم الملكوت ذكري فلا يبقى ملك روحاني إلا انقاذ لدعوتي ولا شبع شيطاني إلا أذعن لسطوتي ولا جني وعين ولا إنسي إلا حبني وأطاعني وخضع لهيبتي. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تحفظني من بين يدي ومن خلفي ومن فوقي ومن تحتي وعن يميني وعن شمالي وجميع أهلي وعيالي واجعلني محفوظا ومحاطا برعايتك وعنايتك وإمدادك وارزقني الحافظة يا من أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا من قامت الكائنات بتجليات نعوت ذات الصمدانية حتى استقامت وقامت بواجب شكره وتعشت بلذائذ ذكره. أسألك أن تنعشني من موت الغفلة والنهول وأن تحيي قلبي بحياة منك تسري في ذاتي واسمي وصفاتي وروحي وقلبي وعقلي وجسمي حتى يتقدس بتقديس منك يخضع له كل جبار عنيد وشيطان مريد وينفل له كل علوي وسفلي ويقبل علي جميع أبناء آدم وبنات حواء بالمحبة والمودة والقبول والخضوع
بتأبيد منك يا حي بغير حركة ولا سكون ويا قيوم بغير حس ولا كمون ويا أول بغير بداية ويا آخر بغير حدود ولا نهاية. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تمدني بروحانية اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم حتى يكون معي، فإذا قلت للشيء كن فيكون بغير معالة ولا تعب ولا معاناة. اللهم أسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم أن تنصرني على من ظلمني وتقهر من قهرني وتهلك وتخذل من أرادني بسوء مكرا وغدرا وظلما وكيدا وحقدا وحسدا من الجن والإنس والشياطين وسائر خلقك أجمعين. فما أسرع نزول بطشك الشديد وما أسرع حلول قهرك المجيد بكل جبار عنيد وشيطان مريد وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يا غياث المستغيثين بك أستغيث فأغثني على أعدائي كلهم من الجن والإنس والشياطين من علمت منهم ومن لم أعلم. إلهي أسألك بحق اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم أن تنظر إلي نظرة رحمة وأن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن تنفحني بنفحة توحيدك التي مننت بها على عبادك المختارين، وأن تفرج عني كل ضيق ولا تحملني ما لا أطيق إنك على كل شيء قدير. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عني يا رب العالمين، عدد علمك وزنة عرشك ومداد كلماتك ورضاء نفسك. كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون، وأحيا أسرارها بكل ذرات جسمي وعقلي وروحي فيمتلئ قلبي ويفيض بمحبتي وتنساق جوارحي لطاعتي واتباع سنتي ويلهج لساني بالصلاة عليه في كل وقت وحين. اللهم يا حي يا قيوم أسألك أن تعطيني مما عندك في خزائن رحمتك من الخير والرزق والبركة والفضل وأغنني بفضلك عمن سواك واشغلني بطاعتك عن معصيتك إنك مجيب الدعاء. اللهم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك العظيم وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك أجمعين وبرحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاغفر لي ذنوبي وامح السيئات وتجاوز عن خطيئاتي وأقل عثراتي وخذ بيدي وقربني منك واجنبني إليك فأنت أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم أسألك وأدعوك أن تديم علي النعمة والخير والرزق الجزيل وأن تعطيني من خزائنك الواسعة ما تغنيني بها من سواك يا حي يا قيوم يا من إذا أراد شيء أن يقول له كن فيكون إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم لا إله إلا أنت الحي القيوم الكريم الوهاب الباسط الفتاح. اللهم يا حي يا قيوم أنت القائم بكل شيء وأنت القديم قبل كل شيء وأنت العلي العظيم فلا يؤودك شيء
فيا عظيم يا أعظم من كل عظيم أسألك أن تمدني بدقائق ورقائق اسمك العظيم الأعظم، وأسألك أن تعلمني بعظمتك العظيمة في عيون وقلوب خلقك من الجن والإنس والشياطين بحق اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت بحق أسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، وبكل اسم سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، وبحق التوراة وما فيها وبحق الإنجيل وما فيه وبحق الزبور وما فيه وبحق القرآن العظيم وما فيه وبحق الاسم الذي أقمت به السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهما وما بينهما وبحق جميع أنبيائك وأوليائك وأصفيائك وبحق ملائكتك المقربين وبحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الله الملك الحق المبين الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد القديم الحفيظ المتفضل الحي القيوم القائم بكل شيء العلي العظيم، فأسألك أن تهب لي هيبة من جلالك تعجب بها عني المضار وأكسب بها المسار في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا حي إني أسألك بحق اسمك العظيم الأعظم الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم أن تحييني حياة طيبة تبارك لي فيها ولا يصيبني فيها سوء ولا مكروه أبدا. اللهم يا قيوم يا من قامت العوالم كلها بقهرك، ها أنا بين يدي قيوميتك على بساط الخوف مترديا بالحياء مقنعا بالرجاء ملقى على ظهري في حمل السيئات متوكلا على عشمي أنك قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم وإنك لا تخلف الميعاد وأنا لا أطلب غيرك ولا أرجو سواك موقنا أنه لا يخلصني مما أنا فيه من الحزن والضيق والهم والغم والكرب والبلاء إلا أنت يا حي يا قيوم، وإني طالب الإجابة مستظهر بظاهر الإخلاص من قيوميتك. اللهم يا الله يا قاهر أسألك بدقائق اسمك القاهر تقهر من يريد قهري وظلمي والإساءة إلي من الجن والإنس والشياطين وقهر جميع أعدائي قهرا يمنعهم من التصرف في أنفسهم وفي فضلا منك علي، وأرني فيهم عجائب قدرتك وانتقامك وارددهم عني خائبين خاسرين مدحورين يا قوي يا عزيز يا جبار، واحفظني منهم بحفظك القوي المتين. اللهم يا حي يا قيوم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم أنت الحي القيوم ذو الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم العزيز الأعز الجليل الأجل الكبير الأكبر الكريم الأكرم المحزون المكنون الطاهر المطهر المقدس المبارك الحي القيوم ذي الجلال والإكرام الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب وملأت عظمته السماوات والأرض أن تسخر لي دقائق الأرواح وحقائق الأشباح وأن تفيض علي من بحار الإيمان وأنهار الإيقان وجداول العرفان ما ينشرح له الصدر ويرتفع به قدري ويستنير به قضاء سري وينجح به في معارج أمري وينكشف به سداف همي وعسري وينحط به بالسري الذي أنقض ظهري ويرتفع به في عوالم الملكوت ذكري، فلا يبقى ملك روحاني إلا إنقاذ لدعوتي ولا شبع شيطاني إلا أذعن لسطوتي ولا جني وعين ولا إنسي
نفسي إلا أحبني وأطاعني وخضع لهيبتي. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تحفظني من بين يدي ومن خلفي ومن فوقي ومن تحتي وعن يميني وعن شمالي وجميع أهلي وعيالي، واجعلني محفوظا ومحاطا برعايتك وعنايتك وإمدادك، وارزقني الحافظة يا من أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا من قامت الكائنات بتجليات نعوت ذات الصمدانية حتى استقامت وقامت بواجب شكره وتعشت بلذائذ ذكره. أسألك أن تنعشني من موت الغفلة والنهول وتحيي قلبي بحياة منك تسري في ذاتي واسمي وصفاتي وروحي وقلبي وعقلي وجسمي حتى يتقدس بتقديس منك يخضع له كل جبار عنيد وشيطان مريد وينفل له كل علوي وسفلي ويقبل علي جميع أبناء آدم وبنات حواء بالمحبة والمودة والقبول والخضوع بتأبيد منك يا حي بغير حركة ولا سكون ويا قيوم بغير حس ولا كمون ويا أول بغير بداية ويا آخر بغير حدود ولا نهاية. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تمدني بروحانية اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم حتى يكون معي، فإذا قلت للشيء كن فيكون بغير معالجة ولا تعب ولا معاناة. اللهم أسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم أن تنصرني على من ظلمني وتقهر من قهرني وتهلك وتخذل من أرادني بسوء مكرا وغدرا وظلما وسحرا وكيدا وحقدا وحسدا من الجن والإنس والشياطين وسائر خلقك أجمعين. فما أسرع نزول بطشك الشديد وما أسرع حلول قهرك المجيد بكل جبار عنيد وشيطان مريد وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يا غياث المستغيثين بك أستغيث فأغثني على أعدائي كلهم من الجن والإنس والشياطين من علمت منهم ومن لم أعلم. إلهي أسألك بحق اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم أن تنظر إلي نظرة رحمة وأن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن تنفحني بنفحة توحيدك التي مننت بها على عبادك المختارين، وأن تفرج عني كل ضيق ولا تحملني ما لا أطيق إنك على كل شيء قدير. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عني يا رب العالمين، عدد علمك وزنة عرشك ومداد كلماتك ورضاء نفسك. كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون وأحيا أسرارها بكل ذرات جسمي وعقلي وروحي فيمتلئ قلبي ويفيض بمحبتي وتنساق جوارحي لطاعته واتباع سنته ويلهج لساني بالصلاة عليه في كل وقت وحين. اللهم يا حي يا قيوم أسألك أن تعطيني مما عندك في خزائن رحمتك من الخير والرزق والبركة والفضل وأغنني بفضلك عمن سواك واشغلني بطاعتك عن معصيتك إنك مجيب الدعاء. اللهم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك العظيم وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك أجمعين وبرحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت سبحانك
غفرانك إني كنت من الظالمين فاغفر لي ذنوبي وامح السيئات وتجاوز عن خطيئاتي وأقل عثراتي وخذ بيدي وقربني منك وجنبني إليك فأنت أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم أسألك وأدعوك أن تديم علي النعمة والخير والرزق الجزيل وأن تعطيني من خزائنك الواسعة ما تغنيني بها من سواك. يا حي يا قيوم يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم لا إله إلا أنت الحي القيوم الكريم الوهاب الباسط الفتاح. اللهم يا حي يا قيوم أنت القائم بكل شيء وأنت القديم قبل كل شيء وأنت العلي العظيم فلا يؤودك شيء. فيا عظيم يا أعظم من كل عظيم أسألك أن تمدني بدقائق ورقائق اسمك العظيم الأعظم وأسألك أن تعلمني بعظمتك العظيمة في عيون وقلوب خلقك من الجن والإنس والشياطين بحق اسمك العظيم الأعظم المعظم الحي القيوم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت بحق أسمائك الحسنى وبحق أسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم وبكل اسم سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك وبحق التوراة وما فيها وبحق الإنجيل وما فيه وبحق الزبور وما فيه وبحق القرآن العظيم وما فيه وبحق الاسم الذي أقمت به السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهما وما بينهما وبحق جميع أنبيائك وأوليائك وأصفيائك وبحق ملائكتك المكرمين وبحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين.